بتعمل انت ده بتعمل انت ازاي حارس قبلي هنا بيستروا افتح الباب افتح الباب اللوجو بتاع الاهرام جزء من القيم بتاعه الاهرام ان احنا بنعيش من اجل حق يعني ده من الحاجات اللي احنا اتعلمناها من الاساتذه الاوائل يعني واحنا بنجيب الصور بتاعه الاساتذه دول وكل مكان نطوره زي كده بنعمل حيطه نخصصها للكتاب يعني حاطين مثلا المراري الشيخ المراري كان احد الكتاب الاهرام وكمان اسماء انتوا يعني مش هتلاقوها يعني صدقوا ان دي كانت موجوده بالاضافه الى بعض الاشخاص اللي انتوا عاصرتوهم برضه يعني عشان ما ننساش يعني بس واحد زي حمد فؤاد احسن واحد مثلا كذا مراسل فدول انصافهم من خلال ان احنا نعمل من خلال ان احنا كل شويه كده يعني نفكر الناس والاجيال الجايه انه يعني احنا